ال sponsor اللي راهو معتمد على نطلق des campagnes publicitaires، نحط فيهم ال contenu، نستنى في ال résultat، ما راهوش sponsor. sponsor c'est هو اني نادابتي les campagnes تاوعي مع la stratégie اللي حطيتها. وهنايا نعاودو نوليو لل funnel اللي هضرنا عليه في la vidéo اللي فات، وين لازم chaque étape نكري لها campagne تاعها، نحطها ال ad set تاعها، و chaque ad set نحط فيه ال contenu اللي راني ننوع فيه، و chaque stage نبدا نطلق فيه. وهنا نكري custom events اللي بيهم نحدد l'audience هذه وقتاش تروح تسوطي l'étape اللي موراها، et cetera et cetera. راح نهضر لكم شوية على l'étape تاع lead capture، اللي فيها راح نطلق des campagnes publicitaires ولا une campagne publicitaire فيها plusieurs contenus اللي جينيريو لي les prospects. وهنايا الصح كاع وين راه في ال formulaire اللي بيه حنجينيري les informations. Donc انا لازم ال formulaire تاعي نخدمو ب d'une façon اللي منها راني نجيب les informations تاع l'audience، ومنها راني نفلتري في les prospects اللي ماشي qualifiés. Donc هنا لازم قبل نروح نشوف وشنو هما المعايير اللي بيهم نحدد est-ce que هاد ال prospect qualifié ولا ماشي qualifié، وكل معيار نحولو ل question ونعطيلو اجابات نحددهم انايا، باش من بعد ال prospect كي يدخل لل formulaire ويحط les informations تاعو يبدا يريبوندي لي على هذوك les questions. و à travers les questions هادوما، كي نروح نشوف les réponses اللي ريبونداهم لي ال prospect تاعي، راح نقدر نعرف est-ce que l'équipe commerciale هادي راح تضيع معاه وقت وتعطي له كاع واش كاين comme information على les services، les produits تاعنا، ولا تمينيميزي الوقت باش ما تضيعش وقتها مع اللا عملاء. وهذا هو اكبر تحدي في ال lead generation. النصيحة اللي نمدها لك لهنايا، اذا حتعطي la tâche هادية لل media buyer ولا تخدمها مع agence، لازم تكونفيرمي بلي ما عندهمش عقلية تاع e-commerce، عندهم عقلية انهم يجيريو les campagnes publicitaires مبنية على des stratégies prédéfinies، parce que malheureusement ال marché algérien معمر ب les media buyers وكاع يفهموا cost، CTR، CPM، l'algorithme كيفاش يخدم، بصح ال marketing digital كيما لازم يفهموه malheureusement ما يفهموش. كي نطلقوا les campagnes publicitaires تاعنا، نجينيريو les prospects، هنا نروحو l'étape الخامسة والسادسه، اللي هي كيفاش نفلتري هاد les prospects، deuxième filtrage مور les questions، وكيفاش نكونفيرتي هاد les prospects اللي كانوا qualifiés ونحولهم لعملاء نهائيين.